الرفض والخذلان من أكتر المشاعر اللي بتكسر من جوه، خصوصا لما يجي من شخص كنت فاكرة إنه آخر حد يأذيكي، من صديقة، من علاقة، من حد قريب. وجع شديد. عارفة لما بيتكرر في مخك جملة ما كنتش متوقعة ده منك؟ بجد ألم صعب يتشرح. اللي بيخوف في الرفض مش بس الوجع، اللي بيخوف هو الإحساس اللي بيجي بعده. إيه هي ناقص فيا؟ أنا مش كفاية؟ هو ليه اختار يمشي؟ أسئلة كتير بتيجي في دماغنا. الخذلان بيخليكي تشكي في نفسك مش في اللي حصل، وده أصل الجرح. أول حاجة محتاجين نفهمها ليه الرفض بيوجع بالمنظر ده. أول حاجة لأنك استثمرتي مشاعر حقيقية. وجع الخذلان مش بسبب الشخص، لكن بسبب اللي كنت شايفاه عنده. توقعاتك، اعتمادك، أمانك، كل ده اتقسم مرة واحدة. تاني حاجة لأن الرفض بيخبط في صوتك الذاتية. العقل البشري بيفسر الرفض كأنه أنا مش كفاية، مع إني حقيقة الرفض دايما بيقول حاجة عنه مش عنك. تالت حاجة لأن الخذلان بيقطع رابط الثقة، مش بس فيهم، في نفسك، في إحساسك، في حكمك على الناس. طب يا دكتور إزاي أتعامل مع الرفض والخذلان بشكل صحي؟ أول خطوة اسمحي لنفسك تحزني. مش لازم تبقي قوية دلوقتي. الحزن مش ضعف، الحزن علامة إن العلاقة كان ليها قيمة. اسمحي للوجع إنه يمر بدل ما تكبتيه ويطلع أقوى بعدين. وتاني خطوة افصلي بين قيمتك وبين اللي حصل. اترفضتي في عمل، علاقة، صداقة، ده مش تعريف ليكي. القيمة الذاتية ثابتة. الرفض حدث عابر. قولي لنفسك اللي حصل مش شهادة عليا، ده قرار من شخص واحد بس. تاني خطوة اكتبي اللي حسيتي بيه، مش عشان تعيدي التفكير لكن عشان تخرجيه بره دماغك. الكتابة بتخفف 50% من الوجع، لأني بتدي إحساس بالسيطرة على المشاعر بدل ما المشاعر تسيطر عليكي. رابع خطوة اسألي نفسك اتعلمتي ايه، من غير جلد ولا عتاب ولا إحساس بالذنب، بس يا حصل كشف لي ايه. حدود ناقصة، إشارات كنت بتتجاهليها، علاقتك بنفسك محتاجة تقوى، اختيارك لأمان محتاج وعي أكتر. الألم ساعات بيفتح باب النضج. خامس خطوة راجعي تركيزك لنفسك. الرفض بيخليكي تعلقي فيهم وفي القرار يخدوه وفي اللي حصل، لكن التعافي بيبدأ لما ترجعي تاني لمجتمعك، صحتك، يومك، أهداف الصغيرة، ناس بتحبك، حاجات بترجعلك إحساسك بنفسك. كل مرة ترجعي لنفسك الوجع بيخف. سادس خطوة اقفلي الدايرة. مش لازم مواجهة، مش لازم كلام، بس لازم من جواكي تعترفي اللي كان خلص، لأن التعلق بالماضي بيأخر الشفا، والنفس محتاجة إشارة واضحة إنها تبدأ من جديد. طب إزاي تمنعي إن خذلان يكسرك؟ أول حاجة خدي بالك من توقعاتك. مش كل حد ندي ليه مكان في حياتنا يستحق مكان في قلوبنا. تاني حاجة حط حدود من بدري. الحدود مش جفا، الحدود حماية وسيطرة. تالت حاجة ما تراهنيش على حد أكتر من نفسك. افتكري دايما إن الثقة الزيادة وحشة، والعلاقات مهمة بس نفسك أهم. افتكري دايما اللي انتي قلتي عليه مستحيل يأذيكي هو أول واحد هيأذيكي. الخلاصة الرفض والخذلان مش نهاية، هما بداية جديدة بس مؤلمة. وفي يوم من الأيام هتبصي ورا وتفهمي إن الوجع ده كان بيجهزك نسخة أقوى، أهدى، أوضح، نسخة مش هتخسرها خيبة تاني. ولو انت دلوقتي في مرحلة الوجع افتكري ده. الخسارة الحقيقية مش إن حد يمشي، الخسارة الحقيقية إنك تفقدي نفسك علشان تمسكي بحد مش عايز يكمل، وانت مش هتسمحي ده يحصل. موقعك مش ورا حد، موقعك قدام نفسك. وبس كده، كان معاكم دكتورة أمل دانيال، دكتوراه في الصحة النفسية. سلام.